نلتقي من جديد أيها المبرمجون لنأخذ عدة أدوات خاصة بالفيجوال بيزك مع خلايا الإكسل. إن للإكسل يوجد ارتباط مع الفيجوال بيزك، والآن سوف نرى. الارتباط الأول هو هذا الخيار الذي عندما ننقر عليه يعطى كلمة true أو false. والأداة الثانية هي عندما يتم الكتابة داخلها ترتبط مع خلية إكسل، والأخرى عندما يتم النقر عليه تظهر له رسالة. والتالية هي عندما نختار إحدى الخيارات تتلون خلايا الإكسل كلها بلون معين. والتالي هي عبارة عن داتا موجودة في هذه الخلايا، عندما نربطها مع أداة الفيجوال بيزك الناتج المختار يكون موجود في هذه الخلية. والأداة الأخرى مشابهة للسابقة، لكن سوف ننقر سهم وتختفي البيانات ثم نختار طبعا مربوطة مع الإي1. الأداة التالية هي زر ينضغط إلى الداخل، وفي المرة الثانية لا ينضغط إلى الداخل، وفي الناتج يعطي true أو false. الأداة التالية هي عبارة عن عدادة سهم يمين فوق أسفل تزيد أو تنقص الأرقام مربوطة مع F1. الأداة التالية هي عبارة عن شريط منسدل أفقي، عندما نغير الأرقام نحصل على لون معين. فإذا هذا هو الشريط الذي نلاحظ تغيير اللون ماذا يعطي من النتيجة. والأداة التالية هي غير متفاعلة مع خلايا الإكسل، لكنها تعرض كصورة شبه صورة، هي عبارة عن تكست. وهنا هي صورة، أداة صورة تكون موقعها فوق خلايا الإكسل. انتهينا من هذه البرمجات. لكي نرى ما هو مفعل وما هو مبرمج يجب أن ننقل على هذه الأداة. هذه الأداة التي هي موجودة ضمن أدوات فيجوال بيزك، أو الأداة الموجودة ضمن شريط الفيجوال بيزك في هذه الواجهة. هذه الأداة تمكننا من تحديد أدوات الفيجوال بيزك والدخول إلى خصائصها. فإذا نلاحظ أننا هنا تم اختيار صورة معينة وتم إدراج هذه الصورة، إنها أداة لإدراج صورة. أما الأداة التالية هي عبارة، لاحظ أن قبل قليل لن نتمكن من تحريكها، الآن نتمكن لأننا دخلنا في وضع التصميم. إنها أداة عبارة عن ليبل، ملاحظات أو نص، وهذا النص موجود هنا يمكن أن نغيره. الأداة التالية هي عبارة عن 3 أدوات متشابهة، لكن القيمة الأولية لها هي 0 والقيمة النهائية لها هي 255. نلاحظ أننا عندما نعطيه 0 وهذا نعطيه 255 في مرحلة التصميم نلاحظ أنها أخذت قيمة 0 وهذه أخذت قيمة 255، وكل واحدة منها مربوطة مع الرقم الذي مختار، مربوط مع السي، C2 وC1 وC3. وهذه نصوص تم تسجيلها من قبلنا لكي نعرف الألوان التي سوف تستنتج. الأداة التالية برمجتها هي عبارة عن عدادة
تأخذ القيمة، وهذه القيمة مربوطة مع F1. فإذا نستطيع أن نغير بهذه القيمة لكي تعطي أرقام. الأداة التالية هي أداة الزر. هذا الزر يأخذ قيمة true أو قيمة false ويعرضها في F1. أما الأداة التالية هي عبارة عن قائمة مستدلة تأخذ بياناتها من هذه الخاصية. تقول G1 ل G12 يوجد فيه داتا، وأنا من دوره وهو بدوره سوف يتخاطب مع E1 التي هي موجودة هنا. هذه الخاصية أن ما يتم اختياره يتم تسجيله في E1. الأداة التالية أيضا تأخذ بياناتها من G وأيضا تكون مربوطة مع E1. الأداة التالية هي عبارة عن الألوان. نلاحظ أننا هنا لا يوجد تغيير، لكن عندما ننقر مزدوجة على هذه الأداة نلاحظ أنه لها برمجة، وهذه البرمجة تقول إذا تم اختيار هذا الخيار فيرجى أخذ هذه الخاصية للألوان ووضع رقم 00205 لكي يظهر اللون الأزرق، وهذا يظهر اللون الأخضر، وهذا يظهر اللون الأحمر. فإذا البرمجة بسيطة، تقول إذا كان الخيار مفعلا أو مختارا اذهب إلى كل الخلايا وأدرج لها خلفية ألوان على حسب هذا النمط. فإذا انتهت البرمجة إلى هنا. نلاحظ الأداة التالية هي عبارة عن زر إذا طلب تنفيذه يظهر لنا رسالة. نلاحظ النقر هنا تظهر هذه الرسالة التي تقول كلمة محجوزة اسمها هلو وتعطي اسم المستخدم مثل ما رأينا قبل قليل، تعطي اسم المستخدم. أما الزر التالي هو عبارة عن أداة تتخاطب مع خلايا الإكسل وتتحكم بما يتم الكتابة فيه. فإذا نلاحظ هذه الأداة مربوطة مع D1. هنا يتم ربط هذه الأداة وكل شيء يكتب يتم ربطه مع D1. الأداة الأخيرة هي أداة الإشارة الصح التي هي تعطي true وتكون مربوطة أيضا مع D2. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا بميزات جديدة خاصة بإكسل فيجوال بيزك.